السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا واحد التمرين على لامورتيسمون لينيير. دونك les informations de l'exercice le 15/5/2008, l'entreprise Sumatra a acquis un matériel industriel pour une valeur de 25 000 dirhams hors taxe. Ce matériel est amortissable sur 5 ans, amortissement linéaire. Le travail à faire, premièrement, on va établir le plan d'amortissement du matériel industriel. وثاني حاجة enregistrement au journal de l'entreprise Sumatra les opérations relatives à l'amortissement du matériel industriel en 2008. Les informations اللي نحتاجوهم هنايا عندنا أول حاجة لو ماتيريال راه شريناه لو 15/5/2008. ثاني حاجة لا فالور ديال هاد الماتيريال خديناه ب 25,000 درهم. و اوسي عندنا لا ديغي دو في ديال هاد الماتيريال هذا 5 ans إيش عطانا amortissable sur 5 ans. وكذلك عندنا غنطبقوا لامورتيسمون لينيير. دونك على بركة الله نشوفوا لو طابلو ديال لامورتيسمون لينيير. الطابلو ديالنا غادي يكون على هذا الشكل هذا. دونك اول حاجه غيبغيك الاولى فيها لي زاني، ابري كنديروا لا فالور دوريجين اولا لا فالور دونطري ديال الماتيريال اللي حنا خديناه ديال لي موبيليزاسيون، و لو طو لينيير بيان سور، لا نويتي، كوميل دامورتيسمون، واخر حاجه اللي كنحصلوا عليها هي لا في ان ا. دونك لي زاني قلنا خدينا لو ماتيريال في 2008 بالضبط لو 15/5 في 2008، وقلنا لا ديغي دو في ديالو هي 5 سنين. دونك في 2008 اللي خدمنا به 8 موا ابارتير من لو موا 5 حتى لا فان ديال لاني 12، يعني 8 موا. ابري غادي نخدمو به كذلك لاني 2009، l'année 2010, l'année 2011 et l'année 2012. غادي نكونوا وصلنا 4 ans et 8 mois وباش نكملوا لا ديغي دو في اللي ماتيريالنا ديال 5 ans. دونك لاني 2013 غادي نخدموا فيها غير 4 mois بهذا الماتيريال باش نوصلوا ل 5 ans ديال لا ديغي دو في دو سو ماتيريال. ثاني حاجه لا فالور دونطري كتبقى كونستونت اللي هي 25,000 ديال الدرهم. لو طو ابليكي لينيير كنعرفوا القاعده باش نحصلوا على لو طو ابليكي اللي هي كنديرو 100 ديفيزي بار 5 هي لا ديغي دو في ديال لو ماتيريال 5 ans. دونك 100 قسمنا على 5 عطاتنا 20. داكشي علاش قدرنا بان لو طو ابليكي في هذا الاكزرسيس هذا هي 20%. ملي كنحصلوا على لو طو كيكون بامكاننا نحسبوا لي زانويتي ديال شاك اني ديال الاكزرسيس. برومييرمون لاني 2008 بلاسمون ديال هاد لاني هادي قلنا خدمنا بالماتيريال 8 شهور في هاد لاني هادي. دونك لانويتي كتساوي لنا القاعده كتقول بان لانويتي كتساوي لا فالور دوريجين فوا لو طو فوا ان اللي هي لا ديغي دو ترافاي بوندون ليكزيرسيس 2008. اذا لانويتي ديال 2008 هي 25,000 لا فالور دونطري فوا لو طو 20%. نضربو في 8 على 12 حيت خدمنا ديجا غير 8 شهور في هاد لاني هادي، وكنلقاو بان لانويتي 2008 كتساوي 3333. بالنسبه لي زاني 2009 2010 2011 و 2012 لو ماتيريال راه غادي يخدم لاني كاملها. داكشي علاش لانويتي ديالهم راه غتكون متساويه بحال بالنسبه لي 4 ans. دونك لانويتي 2009 2012 2011 و 2012 هي 25,000 فوا لو طو ديال 20% فوا ان اللي هي 1 an باسكو خدمنا لاني كاملها. دونك 25,000 مضروب في 20% كتساوي 5000. وغتكون بالنسبه لي زيكزيرسيس ديال 2009 2010 2011 و 2012. غادي يبقى لنا 2013 قلنا غادي يخدم الماتيريال 4 شهور، وهكذا غادي يكون كمل لا ديغي دي في ديالو اللي هي 5 سنين. دونك لا لويتي او لا دوتاسيون غادي نحسبوها غير على 4 mois ديال 2013. القاعده غنطبقوها لا ميم شوز. لانويتي 2013 كتساوي 25,000 ديما لا فالور دوريجين ضرب في 20% اللي هي لوطو ضرب في 4 mois ديفيزي بار 12. وهكذا كنلقاو بان لا دوتاسيون ديال اولا لانويتي ديال 2013 تساوي لنا 1660.67. الكيميل دامورتيسمون 2008 عندنا 3333.33. بالنسبه ل 2009 كنديرو 3333.33 زائد 5000 باش لقيناه غادي نديرو هنايا
اللي هي 8333. لا ميم شوز 8333 33 زائد 5000 تساوي 13333. وغادي نكملو بنفس الطريقة. دونك 2011 غادي نلقاو بأن كوميل دامورتيسمون هو 18800. لا ديرنيير ايتاب اللي هي لاني 2013 لو كوميل دامورتيسمون غادي تكون كتساوي لنا 25000 اللي هي لا فالور دوريجين ديال سي ماتيريال. لا في ان ار القاعده كتقول بان باش نحسبوا لا في ان ار هي كتساوي لا فالور دوريجين ولا لا فالور دونطري موان لو كوميل دامورتيسمون. لا في ان ار ديال 2008 كنديرو ديما لا فالور دوريجين 25000 موان لو كوميل دامورتيسمون كنلقاو بان كتساوي 21666. بالنسبه 2009 لا ميم شوز 25000 موان الكوميل دامورتيسمون اللي هي 8333.33 وغادي نلقاو كتساوي لينا 16666.67. لا ميم شوز بالنسبه ل 2010 25000 موان 13333.33 وغادي نلقاو كتساوي 11666.67. وهكذا غادي نكملو بنفس الطريقه جيسكا لا ديرنيير في ان غادي نلقاوها كتساوي 0. كتساوي قلنا في 0 حيت 25000 ناقص 25000 سي نورمال انه لا في ان ا غتكون كتساوي 0. دونك لا فالور ديال هذا الماتيريال هذا لا فالور كونطابل ديالو راه كيساوي 0. وكيما لقيتيش في لا ديرنيير اوبيراسيون هادشي كيعني بانك درتي في واحد ليغور du calcul, donc il faut vérifier فين غلطتي في الحساب. هكذا غادي نكونو سالينا ليطاب ديال ليطابليسمون ديال لو طابلو كالكيل دامورتيسمون لينيير وغادي لينا سولمون دابا ندوزو لي زيكريتور في الجورنال. La deuxième question, on a enregistré au journal de l'entreprise Sumatra les opérations relatives à l'amortissement des matériels industriels en 2008. يعني غادي ندوزو لي دوتاسيون ديال لاني 2008. الدات اللي غادي نديرو هي ديما لافوتير كيدار في 31 بلس وعطونا لاني 2008. نحسبو لو كونت 3196 opération d'exploitation ou amortissement des immobilisations corporelles. وكناخدو المونطون اللي عندنا في 2008 في الكونتيتي. لانويتي راه هي دوتاسيون اللي كنديروها في لي سيكريتير جورنال. هاد لو مونطون هذا وكنديرو في الجورنال 3333. كيدي كنديرو لو كونت 28332 amortissement du matériel et outillage le même montant que crédit. وبالنسبه لي بولي غنديرو دوتاسيون دو لاني 2008. وهكذا غادي نكونو سالينا ليكزيرسيس ديال سوسيتي سوماترا.